بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله. ما شاء الله يا شيخ، ما شاء الله. أحسنت وعلي ملك. اللهم زد وزد. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
شاء الله ما شاء الله. اللهم اجعل فرجه. سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل حياك الله ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله احسنت واجملت ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ